انت كجزائري غير عطيني عقلك، نخليو الخلافات à part ونهضروا منطقيا. المشكل اللي كاين دابا واللي منوض هاد الروينه كاملة هو المشكل ديال الصحراء. واش نقولوا عليها صحراء مغربية ولا نقولوا صحراء غربيه؟ يعني واش الصحراء تابعه للمملكة المغربية ولا الصحراء تابعه لجمهوريه البوليزاريو؟ حتى لهنا مفاهمين. انت كجزائري اشنو دخلك في هذا النزاع، مادام ان النزاع ثنائي الاطراف، فيه جوج ديال الاطراف اللي هما المملكة المغربية وجبهه القياطن. الرئيس ديالكم فاش قالوا لي حاول تعطينا حل مادام انت دخلتي راسك في هذا النزاع، قال لهم ما يمكنش نعطيكم حل لانني انا ماشي طرف في النزاع، النزاع هو بين جوج ديال الاطراف وكاين في الامم المتحدة. يعني حنا كمغاربه ملي كنهضروا بواحد الحرقة لاننا كندافعوا على واحد الناس يبغيو يديو لنا ارض من الاراضي ديالنا، سواء كان الدفاع ديالنا صحيح ولا لا، فكيبقى عندنا واحد المبرر وواحد الدافع هو الارض ديالنا اللي ممكن تحيد لينا. هذاك اللي من بوليزاريو الا كان كيدافع فراه كيدافع على واحد الارض اللي ساكن فيها واللي المغرب عطاه واحد المقترح ديال الحكم الذاتي وهو ما راضيش، ولكن هو معني بالامر مادام انه ساكن في هذيك الارض. ولكن انت كجزائري اللي كتضل ت commenter وتعاير وتسب ومدخل راسك لواحد الزحام ومدخل حمارك حاشاكم الاسبوع الفرس، فاشنا هو المبدا اللي مخليك انت تبرر هذاك السبان ديالك؟ نمشيو بعيد ونديروا ان المشكل ديال الصحراء تحل يا اما بحكم ذاتي ولا باي حل كيف ما بغى يكون. راه الاطراف اللي غادي يستافدوا من هذا الحل هما المغرب والبوليزاريو. انت كجزائري شنو غتستافد الا كانت شي خله تما، الا لا كنتو طامعين في الصحراء. ولكن الرئيس ديالكم قال حنا ما طامعينش في الصحراء والارض ديالنا كافيانا. طامعين لا في الصحراء ولا في غير الصحراء. انت كشعب جزائري شنو غتستافد من هذا النزاع في الاصل، سواء كان الحل او ما كانش؟ يعني الا بقات الصحراء ديال المغرب انت شنو غتستافد؟ الا مشات الصحراء للبوليزاريو انت شنو غتستافد؟ عطيني الاستفادة وعطيني الدافع وحاول تقنعني وغادي نجاوبك انا في فيديو. الا قنعتيني في commentaire غادي نجاوبك في فيديو، بل العكس تماما في les commentaires ديال المغاربة اللي غي commenter و دابا واللي قادرين يقنعوك مليون في المية ان المبدا اللي مخليهم كيدافعوا على الصحراء وكيهضروا هو مبدا عنده اساس شرعي. يلا قنعني في les commentaires يلا.